في سؤال طويل شوية جالنا بيقول: ممكن تعطيني شيء فعلا صحيح وواقعي من الأمور اللي فعلا أثر فيها الذكاء الاصطناعي؟ وهل فعلا يستحق كل هذه الاستثمارات المهولة أم أنه فقاعة إذا انفجرت راح تزعل العالم بأسره؟ السؤال ده جميل وطويل شوية لأنه هو الرد على 3 محاور. أول محور وهو فكرة هل هي فقاعة أصلا ولا لا، والاستثمارات اللي بتصرف على ال AI دي وضعها عامل إزاي والكلام ده كله. تاني محور هو الحاجات اللي ال AI أصلا قدر ان هو يعملها، او الحاجات اللي هو دخل فيها اصلا واقعية وملموسة فعلا واثرت في العالم. انا لو بدأنا الفيديو مثلا واتكلمنا في كمية حاجات مهولة اثر فيها الذكاء الاصطناعي وغيرها تماما وغير شكلها تماما، ودي تطبيقات واقعية موجودة. يعني مثلا اول حاجة وهي اهم حاجة موجودة دلوقتي، فكرة انه ال AI قدر انه يغير مستقبل وشكل البرمجة بشكل كامل. بقى في حاجات كتير جدا IDEs زي لافابول وكورسر وغيرها بدأوا ان هم يبرمجوا تلقائيا لوحدهم. دي كانت اول حاجة او اكتر حاجة كانوا مركزين عليها، لان من اهم الحاجات. تخيل معايا لو انت النهاردة معاك حاجات زي كده تقدر تبني بيها اكواد وتقدر تبني بيها اللي انت تفكر فيه، حتى بس مجرد ما تفكر فيه وتبنيه زيه زي احسن حد بيبني او بيبرمج في الناس. طبعا الكلام ده لسه دلوقتي مش اقوى حاجه، في طبعا مشاكل. هتكلم عن البرومت انجينيرنج بعدين اكتر، بس هو بيتطور يوم عن يوم. ده كان اول مجال بنتكلم فيه ان الذكاء الاصطناعي اثر فيه وغيره بشكل كامل، لدرجه ان المبرمجين النهارده خايفين من ان هم اصلا يتغيروا او يتم استبدالهم او يتم الاستغناء عنهم. المجالات الثانيه مثلا زي مجال الطب، مثلا في مجال الطب والتحاليل والاشعه قدر الاي اي يدخل في تطبيقات كتير جدا انه يطلع حاجات الدكاتره نفسهم وبتوع الاشعه والتحاليل ما قدروش يشوفوها بالعين المجرده. هو قدر ان هو يفحص الكلام ده بدقه ويوصل لحاجات جامده جدا جدا وحاجات دقيقه وحاجات خطيرة والى اخره من التفاصيل اللي ممكن محدش بني ادم عادي ياخد باله منها وهو بيبص عليها. مش بس كده، في كمية حاجات مختلفة لو بحثت بس قلت يعني مثلا حاجة زي الكول سنترز. الكول سنترز النهاردة بمعظمها بقى بيستخدم فيه الاي اي، سواء انه يلخص المكالمة او يشوف الناس دي بتقول ايه او حاجات زي كده، او مش بس كده كمان يقدر يتكلم مكان الشخص في المكالمة. يعني انت تخيل معايا انت بتكلم حد ممكن ما تعرفش ان هو شخص حقيقي او لا اصلا، بسبب ان الاي اي وصل لتطور مرعب. لو وريتكم حاجات مثلا هنتكلم عنها الفترة الجاية عن ازاي الاي اي قدر انه يكون موجود في تطبيقات قوية وبتستخدم النهاردة بشكل قوي جدا. مش بس كده، تطبيق شات جي بي تي نفسه هو ده تطبيق من تطبيقات الاي اي، وفي غيرها كتير زي مثلا المراقبة في الصور، او حاجة اسمها انه يحدد كده على الصورة الكمبيوتر فيجن، مثلا يعرف الشخص ده هو ولد ولا بنت ولا اسمه ايه. الحاجات دي كلها من الفيس اي دي بتاعه. حاجات زي كده تم استخدام الاي اي فيها كتير جدا. وعلشان ما اطولش الفيديو هنرد بسرعه كده عن حته الفقاعه وازاي اصلا الموضوع ده بيحصل. بس اللي انت لازم تكون فاهمه ان الفقاعه بتحصل دايما بسبب انه مفيش حاجه اسمها اقتصاد بينمو. مثلا حاجه غير نافعه ملهاش اي قيمه تم خلق قيمه وهميه ليها واتسوقت على اساس ان هي ذو قيمه والناس كلها بتشتريها وبترمي فلوسها فيها من غير ما يكون في اي منفعه للاقتصاد بشكل حقيقي او حتى انتاجيه للاقتصاد. ده دايما بيكون اسمه الفقاعه. طبعا بتسمع في الاخبار يقول لك فقاعه الذكاء الاصطناعي، هل هي فقاعه او لا؟ اللي انا عايز اقوله لك انه دايما لما يكون في حاجه منتجه دايما ما يكونش وراها فقاعه. دايما العجله بتدور فبتخلي الدنيا احسن ومربحه بشكل اكتر. طيب لو كانت الدنيا مش بتدور ومش بتنتج ولا بتخلي في عجله تدور، يعني ايه عجله تدور؟ يعني ببساطه انا اديت لك فلوس عشان اخد خدمه الاي اي، انت خدت الفلوس دي طورت الاي اي، عملت حاجه تانية، صرفت على مش عارف مين، ده ادى ده ادى ده، فالدايره دارت، وده اسمه الاقتصاد. لو في حاجه منتجه دايما وبتعمل كده دايما هيكون قصه ان هي يبقى فيها فقاعه صعب شويه. ولكن لو في حاجه مش منتجه، يعني مثلا من الامثله يمكن ناس كتير قوي بتقول عليها جامده وجميله واستثمار وجامد، البيتكوين مثلا. البيتكوين هو ده ممكن اقول لك فقاعه. ليه؟ لانه هو مش منتج بشكل حقيقي. هو بيبدل الفلوس ولكن القيمه الحقيقيه بتاعته مش قويه قوي، وبالتالي هو يعلى بسعر جامد جدا ويقع في نفس اللحظة بسعر بسيط، وهكذا. هي دي فكرة الفقاعة. فأنا من وجهة نظري بصراحة ال AI منتج جدا، والدليل على ذلك التطبيقات كتير اللي اتكلمنا عنها. ومتهيألي حتة ان هو يكون فقاعة صعب شوية، ممكن بس التقييمات عالية شوية حاليا، بس الكلام ده كله بيحصل يعني خلينا نقول نزول بسيط وبيرجع تاني
يظبط على حسب القيمة الحقيقية فعلا بتاعته. يعني البورصة دايما بتقعد تنزل وتطلع بشكل معين بناء على قيمة الحاجة الحقيقية، ولو كان في حاجة اوفر ريتد قوي، يعني مقيمة بسعر اعلى بكتير قوي من سعرها، بتقع مهما كان الوقت، مهما عدى عليها الوقت في النهاية هتقع، في النهاية هتوصل لقيمتها وسعرها الحقيقي. بس شكرا ليك.